عليكم. يعني سبب المجيء ديالنا المجلس البلدي هو المشكل اللي وقع نهار السبت. يعني جينا مع الصباح كنتفاجئوا بسيد الرئيس سابقنا للقرنه وواقف، يعني قال لك الا ما خلصتيش ما غتخرجش اللحم ديالك. وزياد على ذلك على انه تعامل معنا بواحد الاسلوب اللي ما خصوش يتعامل به، ودار القفل للقرنه. يعني هذا الشيء راه حاضر السلطة، القيد سيد بنان راه حاضر. يعني شي حاجة اللي هي ما خصهاش دار. على الاقل بعدا يعقد اجتماع ويعيط لينا ويهضر معنا ويتواصل معنا ويقول لك هاش كاين هاش كاين هاش كاين، ها الامور اللي غادي نديرو غتولوا تخلصوا في القرنه وعلاش وعلاش، رغم انها قرنه ما صالحاش. من بعد داكشي ما وقع المشكل تواصل معنا السيد القيد وعقد لنا اجتماع مع السيد الرئيس على حسب اليوم مع 5 العشية. رغم عندنا اخبار، ها الاخبار يعني حطينا للجهات المسؤولة، السيد العامل، السيد الباشا والسيد الرئيس. جينا مع 5 دابا كنتفاجئوا ما كاين حتى واحد. يعني ساعة وحنا واقفين قدام البلدية. يعني هذه بحد ذاتها حقره، يعني يدير معاك بنادم ما يجيش راه حشومه. فجاة كيخرج السيد الباشا، يعني عطانا كلمة قال غدا مع 9 مني ما جاكمش هو جو عندي مرحبا بكم. يعني وكاين مطالب ديالنا، يعني حنا ساكتين عليهم شحال هادي، كيعطونا وعود كاذبة، غنديروا غنصاوبوا غنصلحوا غنديروا حتى حاجة ما دارت. يعني واحد القرنه راه صغير وكبير في المدينة كيعرفها كي دايرة، كارثية. يعني ما كاين نظافة، ما كاين حواش، ما كاين بزاف د الحوايج. يعني كروشيات باقيين فيها صاحبي مصديين راه حشومه من الثمانينات ولا من السبعينات ما مبدلينش، بلا تبريد خلاص هذاك ما نهضروش عليه. يعني الكاميو كيما الكاميو اللي كيجيب لهم حيين راه هذاك كيهزهم مذبوحين، ما فيه لا فريغو لا والو، خص يكون فيه التبريد. يعني الا كتبعوا الصحافة راه مؤخرا تلاح كاميو باللحم ديالو، هذا هو السبب، ما خدامش فيه الفريغو. بالنسبة للطريقة ديال الخلاص اللي فرض علينا السيد الرئيس راه ما صالحاش. كاين جزار الله يحسن العوان ذبح معزة وحده، يعني بهذا الغلا وهذا الشيء راه معروف، معزة وحده هو مع الصباح غادي مصيفطه فوندا ب 20 درهم وحسب معايا يعني فلوسه واش غيشدها ولا ما يشدهاش، وغينوض هو مع الصباح ما عندوش وسيلة باش يتنقل، غيشد هوندا يمشي حتى للقرنه يخلص على ديك المعزه ويعاود يرجع لمحله. راه شي حاجة اللي ما غاديش يتصورها العقل وبزاف. حنا الله يحسن العوان على ربي نقلبوا على راس مالنا في هذا الغلا وهذا الشيء. حنا من هذا المنبر كنطالبوا المجلس البلدي بيخفض لينا التسعيره ديال الذبيحة بالثمن اللي كيذبحوا المناسبات. يعني مناسبة كتجي تنحر زايله ب 70 درهم ولا ب 60 درهم ولا بكلمه ولد عمي، ويجي جزار كيخلص فيها 130 درهم 140 درهم حتى 150. يعني جزار اللي تابعينه بزاف ديال المصاريف، ها الكرا ها الضو ها الخدامة ها الكاميو، رغم انه كيتنقل. كاين اللي كيمشي يجيب البل عرفتي منين، وواحد جايب زايله من وسرد ويجي حتى لطنطان ويلقى المشكل في القرنه راه عيب، ولا واحد جايب عجل من عبده ولا من اسفي ولا من رحامنه ولا منين. راه الناس كتلقى مصاعب شحال ديال المشاكل عاد باش كنجيبوا البايم هنا، وتجي حتى لبلادك ومدينتك وتدخل القرنه وتلقى مشكل، راه شي حاجة اللي هي ما يتصورهاش لا. اخر نداء كنوجهه للسيد العامل يتدخل ويلقى لنا حل. يعني المجلس البلدي راه ما دارش خدمته، يعني ما كرهنا السيد العامل يتدخل في هذا الموضوع يلقى لنا حل، والله يجازيكم بخير وشكرا.